سقطتوهم ليه لا؟ رسالة لكل شخص يداوم، عندنا شهداء، عندنا شنو؟ شهداء. فنصيحة من الله، نصيحة من الله، أي شخص أي دائرة مو خدمية باكر تداوم، صار لنا شهر التعب يروح ببلاش، يروح ببلاش. ساعة ب8 ينطلق منا أي دائرة مو خدمية باكر نطلع لها، أي دائرة مو خدمية بس شنو؟ سلمية. نروح بالمثل دائرة فلان، دائرة فلان، بوي السلام عليكم، بوي تريد تداوم؟ تعال بساعة الاعتصام، حط لك شادر ومعزز مكرم، ريول، غدا، عشاء، بيها شيء؟ بيها شيء؟ جيب تعال هنا وداوم.